شكرا الأخ الرئيس. واحد الكلمة على التعليم السيد الوزير، السادة الوزراء، السادة المتتبعون، وليداتنا ضايعين. متفق معاك. الله يرحم الوالدين. متفق معاك. نعم هادشي كلشي اللي دارت الوزارة، نعم الحكومة، نعم كلشي، وليداتنا ضايعين جايين. متفق معاك اسيدي. الله يرحم الوالدين، الله يسلمك. تحياتي للجميع. متفق معاك. متفق معاك. شوف، الاصلاح ديال التعليم لابد منه، يعني ما كاينش شي نقابة اللي كان ما كتقول و رئيس الحكومة. رئيس الحكومة من قلبنا ومن كل شيء. يلا واسمع مني طيب. كيبقى فينا الحال في الفيسبوك الوزير مات الوزير، حنا كنبكيو بعض الخطرات عليكم انتم السيد الله يحفظك. وخدمتوا والحمد لله ونجحنا ودرنا الانتخابات بالديمقراطية وكل شيء، ولكن كل شيء هادشي مزيان عندكم. اسيدي شوف. صافي فاجئنا. شوف اسيدي، حطيتي اشكالية، ياك؟ حطيتي اشكالية ديال التعليم. كاين الاصلاح ديال التعليم متفقين عليه النقابات كلهم، متفقه عليه الدولة وغادي يزيدوا به الان. كاين مطالب ديال يعني الطبقة ديال الاساتذة والمعلمين وهذا اللي هي يعني مشروعه واللي باشرناها، واللي في الاجتماع الاخير الاتفاق ديال يوم الاحد الماضي يعني كان واحد الاتفاق اللي هو كبير اللي غادي يكلف تمويلات كبيرة من الحكومة. ما يمكنش نعطيو شي حاجة اللي ما عندناش، لانه والا هذوك les fonctionnaires كلهم واحد النهار ما غاديش يتخلصوا. donc حنا عطينا الخدمة وقلناش غادي يمكن لينا نديرو، واسمح لي وحنا باقيين. انا انتم كتكلموا، انا ديك الساعة مع السيد وزير التعليم كنتكلم معاه في النقاش ديالو في الحوار، وما يمكنش ليا انه واحد الحوار اللي كاين داخل يعني واحد النطاق اللي هو منظم ديال العلاقة ديال الحكومة مع النقابة نجي ونطرحوه هنا بالتدقيق. نتمنى الله انه عما قريب يكونوا اخبار جيدة ان شاء الله، لانه اللي بغينا كنا حنا علاش كنشتغلوا وكنجريو وكنحيدوا من هنا باش نعطيو لهنا ولا هذا، لان بغينا وليداتنا.